الله الرحمن الرحيم. أصحاب السبع. في أرض اليمن عاش رجل يقال له سبع، وكان سيدا فيها، تتبع له الكثير من القبائل، وكانوا يعيشون في النعم العظيمة، أرزاق واسعة وثمار وزروع كثيرة، وكانوا مع ذلك على استقامة والسداد وطريق الحق. كانت المياه في زمانهم تجري من بين جبلين عظيمين، فأمر السبع بإنشاء بناء بين الجبلين حتى ارتفع الماء إلى الأعلى الجبل، وسمي البناء سد المعرب. وغرسوا بساتين والأشجار المثمرة وغرسوا البساتين والأشجار المثمرة على جانبي السد وامتداده، فكانت بساتينهم ومزارعهم كالجنان، وكانوا في عيش رغيد وأيام طيبة، حتى عن المرأة كانت تمر بالمقتل على رأسها فيمتلع من الثمار المتساقطة فيه من كثرته والنضج. ولم يكن في بلادهم شيء من البراغيث ولا الدواب المعذية لصحة هوائهم وطيب عيشهم، كما قال تعالى: لقد كان لسبع في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فلما عبدوا غير الله وبطروا نعمته صلبوا تلك النعمة العظيمة. فلما عبدوا غير الله وبطروا نعمته صلبوا تلك النعمة العظيمة والحسنة العميمة بتخريب البلاد والشتات على وجوه العباد، كما قال الله تعالى: فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل الأرم. فأرسل الله فارا على أصل سد وهو الجرز، ويقال الخلد. فلما فطنوا لذلك رصدوا عندها سنانير، فلم تغن شيئا إذ قد وقع القدر ولم ينفع الحذر. فلما بدأت الجرزان تحفر في عصن السد سقط وأنهار، فسلك الماء القرار، فقطعت تلك الجداوين والأنهار، وانقطعت تلك الثمار، وبادت تلك الزروع والأشجار، وتبدلوا بعدها الثمار، وبادت تلك الزروع والأشجار، وتبدلوا بعدها لرضيع الأشجار والثمار. فعاقب الله من كفر به وكذب رسله وخالف أمره وانتهك مهاربه بهذه العقوبة الشديدة. وقال الله تعالى: فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق، وذلك أنهم لما حلكت أموالهم وخابت بلادهم يحتاجوا أن يرتحلوا منها وينتقلوا عنها، فتفرقوا في البلاد، فنزلت طوائف منهم بالحجاز، ثم نزلت عندهم 3 قبائل من اليهود: بنو قينقاع وبنو قريظة وبنو النضير، فخالفوا العوس والخزرج. ونزلت طائفة أخرى منهم بالشام، وهم الذين تنصروا فيما بعد، فتشتتوا في البلاد وتفرقوا بعد أن كانوا يعيشون جماعة واحدة في عبادي، سواء على سبيل المجتمعات أم الأفراد. فمن شكر الله على نعمه فعدى حقوق هذه النعم فأنفق في سبيل الله تعالى نعم فوق هذه النعم. ومصداق ذلك قول الله تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم. ومن جحد نعم الله فلم يشكر الله ولم يعد حقوق هذه النعم سلبها الله تعالى منه وعبدله مكانها خرابا ودمارا. ومصداق ذلك قوله تعالى: ألم ترين الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. صدق الله العظيم. فيا إخوة الإيمان المشاهدون الكرام والمستمعون الأعزاء، إذا كان هذا هو أول مرة على مشاهدة هذه قناتنا، بالله فعليك أن تنقر علامات الإعجاب. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله.